هاي عينة للأزرار الميكانيكية. الأزرار الميكانيكية لها 3 أنواع: خطية، ملموسة، وملموسة مع صوت طقطقة. أكتر 3 أزرار انتشار هم من هدول: الأحمر والبني والأزرق. الأحمر خطي، فلما نبدأ نكبس، من أول ما نبدأ نكبس للآخر ما في ردة فعل. البني ملموس، فأول ما الزر يتفعل بيعطينا ردة فعل. شايفين كيف الزر بنط لفوق؟ الأزرق ملموس وكمان بطلع صوت طقطقة. الفرق بين بقية الأزرار والثلاثة هدول هي قوة الضغط. البقية هدول بيحتاجوا قوة ضغط أكتر بشوي من هدول الثلاثة. هلأ الأسود زر خطي بس أتقل شوي من الأحمر. الرصاصي والشفاف زرار ملموسة مثل البني. الشفاف أقرب للبني بشوي، بس الرصاصي تقيل كتير. هلأ الأبيض والأخضر ملموسين وإلهم صوت طقطقة. الأبيض أتقل بشوي من الأزرق، والأخضر أتقلهم وصوته أعلى كمان. لو حابين تعرفوا أكتر عن الكيبوردات والأزرار الميكانيكية، اقرأوا مقالة المحطوطة في وصف الفيديو.